هلا حبايبي، هسه هاي شوفوا شلون عشويه حلوة لابو سيف. طبعا هذا تمن اسمه رايزروني، هذا اللي يجي بالباكسات. اليوم شيء سهل سويته. طبعا هذا بطعم يعني النكهة المكسيكيه. طبعا سويته بالهذا الجدريه مال التمن، هذا خاص للعمل الرز بي. كلش سهل يعني، بس خلوا المي والزيت هو يصير من وحده وتنطفي من وحده وتبقى على هالشكل نار هادئة حلوه، التمن يطلع هيجي حبه حبه. طبعا هذا السمك الفيليه، سويته يعني تبلته الاشياء التتبيله مالتي يعني الاعتيادية، اللي هي كاري، شوية من الثوم، فلفل اسود، الكزبره والكمون وبس. وخليته طبعا بهذه ال air fryer، القلايه الكهربائيه، كل شيء يعجبني اخلي بيها. شوفوا شلون حلو طلع، يعني السمك الفيليه عبالك مقليته، بس انا مسويته بالهذه، اخلي بيه دجاج، اخلي بيها اللحم، اخلي بيها هو هذا السمك، الخضروات، اي شيء يعجبكم. يعني اللي ما عنده هذه انصحكم، انا طبعا ما دا اسوي لها دعاية، لا تفكرون دا اسوي لها دعاية، بس يعني اني اشوفها، يعني شوفوا مخليتها هنا يمي، يعني اشوفها كلش يعني زينة وعملية ياها. مثلا اذا ما اريد اقلي بالدهن، بهذه بيها على مود اقل دهون واكثر صحية هالشكل. وبالعافيه ابو سيف، احبكم، bye bye.